السلام عليكم المشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو ونتمنى من الله يعجبكم. اليوم ان شاء الله انا غادي نشارك معكم الهربل، غادي نوجدو اليوم وغادي نشاركو معكم ونتمنى من الله يعجبكم. انا عندي هنا واحد نص كيلو ديال القمح، القمح اللي كيكون هكا صاين ومفسخ، كيتباع بحال هكا، ماشي المهرس اللي كنديرو به الحصوه، لا، هذا كيكون هكا صاين وهو مفسخ، محيدين ليه القشره، كيتباع بحال هكا. نقيتو مزيان، هو منقي، ما كيكونش فيه بزاف ديال هذا، كيكون مصوب، كيكون يجي زوين. انا نقيتو وغسلتو، انا غسلتو جوج مرات، اللي غادي نزيد نعاود نغسلو. كندير فيه هكا يكون ونحكو مزيان حيت كيكون فيه التراب وكيكون مداوي الزراع وداكشي، كيكون خصو يتغسل مزيان. انا غسلتو وعاود تاني غنعاود نغسلو قدام تحت تشوفو هكا، كنشدو هكا كنحكو هكا بين يدينا باش يتغسل مزيان بحال غنغسلو الزرع. كنغسلو ونعاودو، نغسلو ونعاودو حتى يولي الماء ديالو بيض ونقي، عاد باش نفزقو. بعد ما غسلتو مزيان ها كيفاش ولا اللون ديالو كيبان نقي، مبقات فيه حتى شي حاجه، ولا الماء ديالو بيض. دابا غناخذ الكوكوط، الطنجره ديال الضغط باش نطيبو، غادي نديرو فيها دوكا. غادي نخوي عليه الماء مغلي طيب بحال غنعمرو به اتاي، غادي نخوي عليه. نخوي عليه كل الماء طيب نغلي به صافي. درك ما غندير فيه والو، دابا غادي غير يتفزق. خصو الا كنت غنطيبو في الصباح نفزقو في الليل، الا كنت غنطيبو هكا في العشيه راه كنديرو حتى الصباح ولا نص نهار، شحال ما تفزق شحال ما كيعاون هاد الطياب باش الداغي كيطيب وما كيبقاش الحبه، واخا الا ما تفزقش واخا كيطيب، ولكن ملي كيتحل كتحس بلو ديك الحبه كتبقى مطيباش مزيان. مزيان وندير الصفار صافي ونخليه حتى كيفزق وحتى كيبرد عليه داك الهربال. انا عاوتاني غسلتو، حيدت منو داك الماء اللي بقى فيه وعاودت غسلتو مزيان حيت ملي كيتخوى عليه الماء طايب ثاني خصو يعاود يتغسل منه، ما نطيبوش فيه. انا حيدتو منه ولا دابا راه ولا فازق ولا الحبه هكا بعد كنشدوها هكا دغيا كتقسم، ها اللي كنشدو الحبه هكا صافي دغيا دغيا يطيب ما يعطلش في الطياب. دابا غنزيد شويه الملحه صافي، ما كندير فيه حتى شي حاجه، كندير فيه غير الملحه، واحد المعلقه ديال الزبده، معلقه ديال الزبده صافي اللي كندير فيه. دابا غنديرها نص كيلو، ندير فيه معلقه ديال الزبده، معلقه كبيره. دوكا غندير ايطرو ديال الماء، ها هو طايب، هذا راه ايطرو نعابره في هاد الكاسرونه، عندي فيها العبار. دابا غادي نخوي عليه هاد ايطرو ديال الماء، وغادي نزيد قياس جوج كيسان هكا ديال الماء، ما عبارهمش ولكن عيني مزيان. انا درت قياس جوج كيسان، ها قياس جوج كيسان غادي نزيد معاه، حيت هاد القمح كيشرب شويه، ماشي حيت انا مجرباه كيشرب، الا كنا ما عارفين واش كيشرب كنديرو فيه غير صافي. دابا انا غطيتو بالماء، درت فيه هاد المعلقه ديال الزبده باش ملي كيطيب ما كيجيش هكا لاصق ويجي معصب، كيجي مفرز ملي كنبغيو نحلوه كيجي مفرز. دابا غادي نسد الكوكوط وندير عليه. صفار. دوكا انا رديت هاد الطنجره فوق العافيه، انا شعلت عليها العافية ورديتها حتى تغلى. حتى تغلى عاد غنسد عليها. دوكا بعد ما غلات ليا هاد الطنجره انا غادي نسد عليه. دابا غادي نسد، غادي نقص العافية، نسيت ما غادي نقص العافية. دابا غادي نخليه يطيب على عافية، حيت نخليها محلولة حتى نشوف ليه عود نسد عليه ويفيض. كنخليها محلولة حتى كتغلى ونقص ونشوف القياس ديال شحال خصني نخليه يغلى باش ما يفيضش. دابا انا نقصت عليه العافية وخليت عليه عافية مهيله. صافي دابا غادي نسد وندير الصفاره. صافي دابا انا سديت ودرت الصفاره، نخليه صافي نقص عليه العافية. نوريكم العافية كيفاش، ها القياس ديال العافية اللي درت ليه، غنخليه يطيب على عافية مهيله. صافي دابا غادي نخليه حتى كيطيب قياس اللي نحس به، ملي كنحس به طاب انا كنخليه يطيب حتى الساعة ونص. صافي عاد كنحطها باش نتاكد منه راه طاب. صافي ما نبقاش نحل عليه ونقص ليه البوطه، نخليه كيطيب ساعة ونص. صافي عاد ما طاب ليا هاد الهربال انا غادي نحطيتهم فوق العافية وحط خليته بالصفاره ديال، ما حيدتش الكوكوط بلا الصفاره، خليتها بالصفاره ديالتها. غادي نغطيه، هنا دايرة ليه هاد المانطه هكا، فرشت ليه نصها ونغطيه بنص هكا، ونكمد فيه هاد الكوكوط ونخليها. قبل ما حليت هاد الطنجره استتشربت مزيان كيفاش ولا طاب وناشف، وبقى مع ديك الزبدة كيبقى هكا، كتبقى الحبة على اختها، كيبقى هكا طيب وكيبقى فرس، ما كيجيش معصد. دابا غادي نزيد الحليب، دابا انا حليته غادي نزيد الحليب. نعدي هنايا الحليب، غادي الحليب غادي ندير القياس اللي غادي هو كيبغي الحليب بزاف، كيبغي الحليب شي بزاف، كيبغي القياس ديالو، كيبغي الحليب يبغي يطيب، ما نحلوش بالماء. صافي الماء اللي كيطيب فيه. صافي دابا انا درت فيه طرونس ديال الماء جا هو هذاك. صافي ما زدت عليه حتى شي حاجة، جا طيب مزيان ومشرب الماء ديالو جا فيه هو هذاك. دابا غادي نزيد الحليب بالقياس. غادي نزيد هاد الحليب. دابا انا درت يطرونس، راه يطرونس هذا ديال الحليب، الا نشف ليا في الاخر راه نزيد شوية باش تاني ما يجيش فيه تاني الحليب بزاف، ملي كيتحط يجي هو في جهة والحليب في جهة، خصو تيطيب والحليب يولي هكا ملبس بالحليب ويجي طيب ومعلك. صافي دابا نخليه غير يغلى ويعاود. صافي ونحطو ونغطي عليه حتى كيشرب تاني داك التشرب الحليب، عاد نحطو. صافي دابا راه طاب، غادي نحطو من فوق العافية ونغطي عليه الكوكوط ونخليه حتى كيتشرب هاد الحليب تاني كيشرب مزيان. هذا كيتحط ماشي غير يطيب هذيك الساعة صافي ونحطه. ها كيفاش ولا كيبان، خصو تيولي الحليب هكا كيتعلق معاه، ولا الحليب لاصق عليه، لاصق فيه الحبات ديال القمح. شوفي هكا الحليب اللي كنحطو كيبقى هكا الحليب لاصق في المغرفه، صافي نعرفو راه طحن. صافي دابا بعد ما وجد ليا الهربل انا غادي نخويه في الكسعه. خصو يكون مشرب ويكون ماشي يكون هكا سايح. دايرة غير نص كيلو، نص كيلو راه كيخرج تبارك الله كيعطي. اللي كيبغي بزاف راه يدير حتى كيلو، انا درت غير نص كيلو صافي راه كافي. خاصو يطيب تيكون هكا ملي كنهزوه بحال هكا في المغرب كيبقى هكا شاد ماشي كيسيح. صافي ندور هكا على الكسعه بحال تا راه كيجي بحال البركوكش، البركوكش كيطيب فيه البصله فيه الكمون فيه البزار، هذا لا كيطيب غير الحليب والزبده ولا الزيت، وكيتكال بالعسل والزبده، حيت فيه الحليب ما غنحطوش معاه زيت البلدية. التشيشه كيحطوا معاها زيت العود وبركوكش ولا هربل كيتكال بالعسل والزبده. وهذا هو الفيديو اللي شاركت معكم اليوم، نتمنى من الله يعجبكم. ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تشاركوا في القناة ديالي، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.